السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا سادة، التاريخ يدل ولا أقول إن التاريخ تفسير للقرآن الكريم، لأن ذلك يكون اجتراء كبيرا، ولكني أقول إنه تصديق له على أن الأديان الأخرى لا يشك في نجاحها فيما يتعلق بانتشارها، فقد فتح بعضها في عهد قريب نصف الكرة الأرضية، وبعضها ربعها، وبعضها عم العام من شرقه إلى غربه. ومن بين الديانات التي تركت أثرا عميقا على بلاد العالم وعلى المجتمع البشري والفكر البشري ديانتان جديرتان بالذكر، كما تؤكد دراسة تاريخ الديانات البوذية والمسيحية. أما البوذية فقد عمت آسيا الوسطى كلها، ونفذت إلى أفغانستان وتركستان بما فيها سمرقند وبخارى. وتدل الحفريات والاكتشافات على أن الحضارة البوذية كانت قد سيطرت على المناطق الممتدة بين بادلي بطرى في شرق الهند وبين ضفاف البحر الأبيض المتوسط في الغرب، حتى تأثر بها النظام الحضاري والفن المعماري. إن هذه الديانة قد بسطت نفوذها في رقعة كبيرة في العالم، وانتشرت في الصين واليابان، ولا تزال موجودة في الصين، وقد تسربت في تفكير علماء ديانات أخرى متأخرة وعلماء علم التوحيد وعلم الكلام والفلاسفة فيها، وتليها المسيحية. وبالتاريخ أؤكد أنها حققت نجاحا كبيرا في الانتشار والسيطرة، فقد تخطت حدود فلسطين في وقت باكر وغزت أوروبا، ولما تنصر قسطنطين وتربع على عرش القياصرة في أوائل القرن الرابع المسيحي، وتنصر معه الانتهازيون ورواد الجاه والمناصب، وكانوا مشركين وعباد الأوثان في داخلهم. أصبحت بتأثيرهم المسيحية مزيجا من وثنية وديانة شركية وشعائر مسيحية، وأصبحت ديانات روما الرسمية ودانت بها شعوب أوروبية وبلاد في القارة كانت تحت سيطرة بيزنطية السياسية والحضارية، وأصبحت قسطنطينية عاصمتها الدولية، وانتشرت في بلاد الشام بما فيها سوريا وفلسطين ولبنان والأردن الحالية. غير أن هاتين الديانتين العالميتين فيما يتعلق بصيانتهما وبقائهما واحتفاظهما بروحهما وأصالتهما قد أخفقتا في ذلك بالقدر الذي نجحتا في الانتشار، فأنهما لم تلبثا أن وقعتا فريستين للمؤامرات الداخلية والخارجية والتفريحات العقائدية والانحرافات العملية.